اهلا وسهلا. هلا بيك. هلا بالزوار. تفضل يا زوار، صابر القبالة تفضل. يلا حج تفضل. هاي هنا بتساعد راسك. هلا بالزوار، تفضل الزوار. صابر القبالة تفضل. الله والدي مشكور مشكور قواهم والله. هلا بالزوار قواهم الله الزوار. هلا بيهم. تفضلوا عليهم تفضلوا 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 زوار تفضلوا تفضلوا رحم الله والديكم ساير غسل غسل زوار غسل زوار غسل العمودين علي واحد قواهم الله علي واحد قواهم الله